هاي كبيداتي، هاي شحيماتي، نتمنى يلقاكم الفيديو ديالي اليوم في احسن الاحوال. البنات اللي انا عزيزه عليكم، محتاجه الدعم ديالكم، محتاجه توصلوني ل 100 K. OK بنات، اليوم جيت لكم بواحد الهمزة بالنسبة للناس اللي كيبغيو يجيو يقضيو العطلة الصيفية هنايا في الاسبان. الناس اللي موجودين اصلا هنايا في الاسبان ولا الناس اللي في المغرب دائما كيكون عندهم هذا المشكل، ما كيتلاقاوش les hôtels كيكونوا غاليين، les appartements كيكونوا غاليين، دائما overbooking. جبت لكم واحد l'endroit البنات خطير بزاف نتاع البنات وبزاف نتاع العائلات ملي كيبغيو يمشيو يسافروا دائما كتكون الوجهة ديالهم مدريد، برشلونه، اليكانتي، فين كاين الزحام، فين كاين الغلا، فين كاين stress، فين كاين oui قلت لكم فوانخيرولا ماربيا et tout ça. هاد الموضوع البنات في استوريا، غادي نقول لكم الثمن نتاع الشقة appartement البنات، appartement فيها deux chambres، salle de bain، صالون و la cuisine البنات، ومتسعه وفروجيه البنات، وعلى الشارع، وقريب لك البحر، قريب لك ال centre يعني نتاع ال village، قريب لك كل شيء، les activités الا بغيتي ديري شي activité كلشي قريب لك. والثمن البنات حنايا خديناها oferta. OK بنات، حنا خديناها oferta، ما مشيناش في السبت ولا الحد، حنايا مشينا نهار الثلاث، 45 اورو البنات. غادي تقولوا لي فين هذا؟ واحد ال village في استوريا بنات، هذا واحد ال village في استوريا. في الاخر نتاع الفيديو غادي نخلي لكم بنات، غادي نخلي لكم الاسم ديال ال appartement، OK، ونخلي لكم الاسم نتاع ال village البنات. واحد ال village في استوريا زويون البنات. اللي كتجي هنايا لاسبان ودائما كتمشي للاماكن اللي ذكرت، فاستوريا واحد المكان زويون. الا كنتي كتبغى ترتاحي، باغا الهدوء، باغا تخرجي بهذاك ال stress، هذاك الضجيج نتاع المدينه، فما كاين ما احسن من استوريا ابنات وال village، يعني ماشي اوبيدو المدينه، يعني على برا. هذا ال village السمية نتاعو شوية سميتو غوديرو لوبوي غوديرا غوديجيرو، السمية نتاعو غوديجيرو. كما كتشوفوا البنات les placards كاينين في les deux chambres وكاينين في la rentrée. OK، بلاكارات كبار. هاد l'option كتكون زويونه نتاع les appartements بالنسبة للناس اللي عندهم الدراري، يعني الناس اللي عندهم الدراري ما غاديش يقدروا ياخذوا اوتيل، خص ضروري appartement، والاغلبيه les appartements كيكونوا غاليين. هادو يعني هاد l'appartement تاخديها يقدروا يدخلوها ثلاثة أربعة نتاع الناس، هما ماشي شغلهم، يعني ماشي بحال l'hôtel، قد ما كان كثر غادي يزيد عليك، كان واحد ثمن، زوج ثمن، وثلاثة ثمن. OK، كيف ما شفتوا النقا البنات، النقا. عرفتوا راه واخا زعما غير village، تقولي انت غير عروبيه، ال village راه بقيت حاله فمي، يعني هذاك l'appartement نقية كما نقولوا، تلحسي الارض تلحسيها نقيه. OK، هنايا البنات هذا البيت كتطلع على برا، عندنا دايرين trois chaises ولا la table، يعني تفطر تما ولا تغداي، ولا هما الاغلبية هذوك اللي كانوا تما كانوا في العشية كيخرجوا الماكلة ديالهم وكيجلسوا كياكلوا، مع الصباح عاوتاني كيفطروا تما. les placards البنات انا حمقوني، انا كيعجبني الدار اللي كيكون فيها les placards. شوفوا الصاله مفوجه البنات، يعني مضويه، ما كاين لا غموليه لا حتى شي حاجه. la cuisine، واش راني نقول لك، عندك lavadora، فيها الفران، فيها ال micro-ondes، فيها الثلاجة صغيتوته، فيها les assiettes، فيها الفراش، المغارف، يعني اي حاجه. انا ديت معايا من الدار صراحه، واخا هكاك انا ديت زعما on sait jamais، ديت موس، ديت الفرشيطات، ديت المغرفه، ديت داكشي. mais منين جيت تلاقيت يعني الكوزينة فيها كل شيء، اللوازم ديالهم، حتى ب la nappe مخليينها تما، يعني باش منين ناكلو نغطيو الطابله. شوفوا الصفايه فيها المقالي، فيها القداري، في الفران كيقشقش كيشعل يا بنات. انا واخا هكاك تعرفونا حنايا عزيز علينا اتاي، فانا يديت البراد ديالي ديال اتاي. شوفوا الكيسان، قهوه، كافيتيريا صغيتوته باش ديري القهوة ديالك. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو بزاف نتاع les détails. شوفوا les assiettes، المقالي زويونين، يعني كلشي نقي، كلشي زويون. انا ديت معايا البنات فايري. شوفوا لتحت هذاك فين ديري la basura، عاطين كسريبيتات. المهم البنات كل شيء زويون، واللي زويون انك كتطلي على برا، يعني كتطلع للشارع، البحر قريب لك البنات، 4 دقائق في الطوموبيل، وال centre-ville قريب لك، ال centre-ville، ال centre نتاع ال village حتى هو البنات قريب قريب بزاف. واللي زوين فيها الهدوء. انا يعجبني الهدوء، شي حاجة اللي كنقلب عليها، مبقاش عندي مع الضجيج. غادي نحط لكم البنات في الاخر نتاع الفيديو، كما قلت لكم غادي نحط لكم الاسم تاع l'hôtel، وراهم كاينين بزاف تما، بزاف البنات les appartements. OK، هنايا البريريد نتاعي يا اختي، ديت حتى بالاعشاب البنات المنسمه ديتها. احسن حاجة درتها هي انني ديت البريريد والصينيه والكويسات والنعناع والفقيقساز يا اختي. يعني ما واش غادي نقول لكم، كيقول لي راجلي، كيقول لي يلاه نمشيو نخرجوا، كنقول له والله باغا غير نتكا ونبعد على هذاك stress نتاع l'école نتاع هادي، واخا مع العلم انني انايا في مكان هادئ جدا. انا يعني ساكنه، كنت في المدينة وطلعت لي فراسي سنين وسنين. صافي، هنا كنوجد باش يجيو يشربوا معايا كويس نتاع اتاي والراحة الفلاحة البنات. هنايا هذا هو البحر، هذا قبل ما نوصلوا البنات، هذا البحر في الطريق منين كنا غاديين l'hôtel، سميتو Playa Silencio، يعني البحر نتاع الهدوء، راه ما تسمعيش الزن، ما تسمعيش، واحد البحر واعر، واحد la vista واعرة بنات. وكاين بزاف نتاع، يعني كاين بزاف نتاع الاماكن باش تزوروها تما. كتمشاي وكتلقاي غير البقر، تبارك الله، كل بقرة يا بقره. غير مازال غادي ننزل لكم فيديوهات وغادي ننزل لكم حوايج اخرين، فما تنساوش الاشتراك البنات، كنبغيكم.